La vidéo avec une présentation des services qui sont proposés. On a 4 services principaux. L'équipe première, il y a l'orientation, les inscriptions, le visa, l'installation et l'accompagnement sur place en Belgique. Donc, le premier service qui est proposé, c'est le service de l'orientation. يعني أول شيء l'orientation. الطالب اللي ما كانش عارف اش بغى يقرا في بلجيكا كنحاولوا نبروبوزيو عليه اشنا هي الفورماسيون اللي غتليق ليه. هنايا كتجي واحد الحاجه اللي مثلا الطالب كيبغي حاجه، واش هذيك الحاجه اللي باغي واش عندها مستقبل في بلجيكا ولا كاينه موجوده ولا ساهل انه يلقى ان ترافاي في هذاك لو دومين ديالو. هو احسن حاجه الا كان زعما داكشي اللي باغي الطالب مع سوق العمل في بلجيكا الا كانوا متوافقين، هذه كتكون احسن حاجه. الا ما كانش راه كنبروبوزيو ديما على الطالب يشوف شي حاجه اللي غادي تفيدو في سوق العمل في بلجيكا وغتسهل عليه الامور. يعني هذه هي ليطاب الاولى. الحاجه الثانيه هما اون فوا الطالب كيعرف لي فورماسيون اللي بغا يدير ولا التخصصات اللي بغا يدير في بلجيكا، كنتكلفوا بكل شيء اللي عنده علاقه بليزانسكريبسيون في الجامعات وحتى في المدارس العليا. دونك بالنسبه لي سونتر ديال لي لونغ اللي كيقراو لي زاني بريباراتوار وداكشي، دونك هادشي حنا كنتكلفوا به وكنسهلوا على لي زيتوديون انهم يكملوا ويديروا لي زانسكريبسيون ديالهم. كنحاولوا ديما نبروبوزو عليه شنو هي الجامعه اللي غتقبل البروفيل ديالو باش نسهلوا عليه الطريق يحقق داكشي ليه. الحاجه الثالثه ولا السيرفيس الثالث اللي كنبروبوزيو هو سيرفيس ديال الفيزا. بالنسبه ديال الفيزا كنبريبارو معاه الدوسي ديال الفيزا وكنقولوا كلشي لي بابي واش خاصو يدير وشنو هما الحاجه اللي يتجنب، الحاجه اللي يخليه اللي يدير. وكيجي هنايا في الكيستيون ديال الفيزا المهم كاين كيستيون القضيه ديال الكارون لا سولفابيليتي، وكما كان زعما في اي دوله في العالم كنحاولوا نسهلوا على هاد ليطاب لاناليز ديال السولفابيليتي. وكنبروبوزيو حتى سيرفيس ديال الكيستيونير كما شفتوا انا الكيستيونير ولا شي حاجه مهمه بزاف بالنسبه لسميتو. هنا ديما كنخدموا مع لي زوتيديون لي بروجي ديالهم سواء البروجي بروفيسيونيل ولا لو بروجي ديتود في بلجيكا. كنحاولوا يكون ديما ان بروجي سوليد اللي يقدر يعطي ان اكور ديال الفيزا بلا اي مشكل. يعني كنبريباريو مع هاد لي بوين هاد. الحاجه الرابعه اللي كنبروبوزيو بالنسبه لي زيتوديون كما قلنا هي لاكومبانيمون سور بلاس. اون فوا الطالب كياخذ الفيزا يعني غيجي لواحد البلاد اللي ما عندوش عليها معلومات، حنا كنحاولوا نوجهوه الشهور الاولى ولا سميتو في الاول ديالو في كل شيء لي زيتاب اللي خاصه شونجمون ديال لاكارت دوموند ديال لاكارت سيجور ولا شونجمون ديال البيرمي لي ميتوال لي بنك لي ترونسبور لوجمون. كنحاولوا نساعدوه في هذه المسائل كلها باش يتانستالا ويبدا قرايته بشكل سلس. يعني هادو هما لي سيرفيس اللي كنبروبوزيو بالنسبه للطلبه الجدد. هما هادو. كاين دي سيرفيس حتى الطلبه اللي ديجا سواء كاين اللي ديجا عندهم اكسبيريونس وهادو كاين غنهضروا عليهم من بعد. كاين عندهم كيفاش تشونجي لي زيتود من ايتوديون تشونجي للترافايور للسالاري. هذه حتى هي اون بروسيدور خاصه. سواء كاينين دوج طرق، سواء كتخدم كسالاري وفي هذه الحاله انت محتاج ان بيرمي ترافاي، سواء الحاجه الثانيه اللي كتكون انديبوندون وكتحتاج اون كارت بروفيسيونيل. في هذه الحاله اللي كنحاولوا نساعدوا لي زيتوديون يحصلوا على هاد الوثائق كيفاش يقدروا يحصلوا عليهم. ومهم كلشي بالتتابع. دونك هذه مساله بالنسبه لي زيتوديون. يعني حنا كنعاونوا لي زيتوديون في لورينتاسيون بالاكومبانيمون زعما من البدايه حتى الاخير. يعني حتى لا كارت دو سيجور لا ريزيدونس بيرمانونت ناسيوناليتي كلشي هاد لي سيرفيس اللي كنبروبوزيو. كاين واحد لو سيرفيس خاص هو لي سيرفيس ديال لو رونديفو. اون فوا الطالب عنده شي اشكال ولا حاب يعرف معلومات بلوس في شي دومين خاص اللي عنده علاقه ببلجيكا، هذا كنبروبوزيو دي كونسلطاسيون دي رونديفو بور ريبوندر ا توت لي كيستيون اللي عنده بهذا الخصوص. ولا شي واحد عنده شي مشكل هنايا كنحاولوا نبروبوزيو عليه لي سوليسيون اللي ممكنين. دونك هادشي بالنسبه لي زيتوديون. ننتقلوا للكاتيجوري الثانيه، وهاد الكاتيجوري هما معظم الناس اللي يجيو خدمه سواء كيجيو يقراو كبديه ولكن في الغالب انهم تيجيو خدمه بالمغرب. هادو تنديروا لهم لاكومبانيمون في المسائل ديال الفيزا اش خصو في الفيزا وكيفاش يصايب سواء كما قلنا لا كارت بروفيسيونيل ولا يصايب لي بيرمي دو طرافاي ديالو. ابري كنبروبوزيو عليهم حتى هما لاكومبانيمون سور بلاس شنو هما لي زيليمون اللي خاصو. ولا عاوتاني الا بغى يكمل القرايه ديالو كنبروبوزيو عليهم اشنا هي البروفيل، الحاجه اللي كتمشي اللي كتماشى مع البروفيل ديالو هنا في بلجيكا وكتسهل عليه. وكاين حتى دي زاستوس ولا دي معلومات براتيك اللي الواحد ما كيعرفهاش
غير الا كان في بلجيكا. بالنسبه للكاتيجوري الثالثه اللي هي الناس اللي كيجيو بالتجمع العائلي، وهذه الكاتيجوري عندهم بزاف ديال لي زافونتاج هنا في بلجيكا، ولكن في الغالب الناس ما تيكونوش عارفينهم. منها مثلا انهم كيتقبلوا واخا يكونوا ما كيطبقوش عليهم الشروط، كيكونوا داخلين في واحد الكاتيجوري ديال لاسيميلاسيون، وهذه كتخول لهم انهم يخلصوا لي زونيفرسيتي بثمن بحال طالب بلجيكي. والحاجه الثالثه ان حتى لي كونديسيون كيكونوا شويه، لي كونديسيون باش يلتحقوا بالجامعات تيكونوا اسهل. هادو اول حاجه كنبداو معاهم انهم كيجيو من المغرب، سواء كيجيب باكالوريا ولا ليسونس ولا ما عرفتش باغي يجي. هذا كنحاولوا نحدوا معاه واحد البروجي بروفيسيونيل ولا البروجي ديال ليتود، بغا يقرا كنبروبوزيو عليه لي فورماسيون اللي ينفعوه في الميتي اللي باغي يدير، ولا ما عندوش دي ديبلوم، كاين اللي اصلا ما عندوش مثلا البكالوريا. هادو كنحاولوا نبروبوزيو عليهم لي فورماسيون اللي غي يسهلوه عليهم الخدمه، حيت هنا في بلجيكا كاين توجور دي فورماسيون ديال البينوري. يقدر مثلا واخا ما عندوش ديبلوم يمشي يدوز اون فورماسيون في هذاك لو دومين ديالو، ومن بعد يقدر يلتحق بالعمل ديالو الا بغى. وهذه كتكون كبديه لهاد الناس اللي كيجيو من بعد ما كيكونوش عارفين بزاف المعلومات على بلجيكا. كنحاولوا كما نقولوا كنحطوهم في لي غاي وهما كيكملوا ان شاء الله الرسوم. دونك هادو اون جينيرال هما لي سيرفيس اللي كنبروبوزيو للناس. كاين دي سيرفيس لي سور ميزور، زعما شي واحد اللي خاصو شي معلومات خاصه هذه حتى هما نقدروا نجاوبوا لهم عليهم ونلقاو ليه لي ريبونس اللي غيكونوا موالمين ليه. دونك بالنسبه لي زيتوديون، الحاجه اللي كنبروبوزيو شي حاجه اللي عندها علاقه بكل شيء من ا حتى لزاد، يعني كل شيء الباركور ديال ليتوديون من يفكر حتى الا بغى يدوموندي ناسيوناليتي، اي حاجه عندها علاقه بهذا الباركور كنبروبوزيو دي سيرفيس في هذا الدومين ودي زاكومبانيمون اللي كيعاونوا لي زيتوديون. دونك حنا انستالي سور بروكسل. بزاف الناس كيسولونا على واش عندكم في المغرب. نو، ما عندناش في المغرب، وحنا سبيسياليزي في لا بلجيك. حنا خدامين غير على لا بلجيك. لافونتاج ديالنا بارابور لي زوطخ مثلا لي زاجونس اللي في المغرب ان حنا عندنا لي زانفورماسيون ديما اجور. حنا بلجيكا معروفه البلاد ديال القوانين اللي كيتبدلوا بزاف بشكل كبير، ديما زعما كاين شونجمون تقريبا كل شهر ولا كل عام كيشونجيو بعض المرات القوانين. دونك في هذه الحاله كنكونوا ديما اجور، بالعكس ديال لي زاجونس في المغرب اللي ما كتكونش عندهم لي زانفورماسيون، كيكونوا يخدموا بزاف ديال الدول، وبعض المرات ما كتكونش عندهم لي زانفورماسيون ولا كيكون عندهم لي زانفورماسيون اللي قديمه ولا مابقات صالحه. هذا هو الاشكال. دونك كنتبعوا مع الطالب زعما من كيبغي حتى كيسالي الباركور ديالو. هذا الشيء اللي كاين، والله يسر الامور. السلام عليكم.